السلام عليكم متابعين ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين بخير. المهم هنايا اختي جيت نشارك معك اختي الطرطه اللي هبطت لوستي كريمه. قلت لي فاطمة الزهراء شهيتينا فيها وما نزلتي لنا شي مقادير ديالها. صراحة جاني الفيديو طويل، قطعته قلت بلا شي بلا ما نطول عليكم بالعاد بلا بلا. المهم ماشي شي حاجة اللي هي كبيرة، صراحة الطرطه كتجي باردة وغزاله كتحمق جات، والمذاق ديالها مزيون بزاف. المهم اختي تبع الطريقة ها نزلتها لك، وشكرا على التعاليق ديالكم الغزاله، شكرا على الحب ديالكم. المهم طلبتوها مني ما غادي نردها في وجهكم، والله يحفظكم الله يسهل عليكم يا ربي الحبيب. واللي كيتمنى شي حاجة في خاطرو الله يوفقه والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. يلا اختي تبع الفيديو حتى الاخر ومرحبا بك. الحبايب شوف احتاجت هنايا لتر د الحليب، ها هو عملته هنايا. غنحتاج 3 المعالق حتى 4 د مايزينا عندي هنايا. وتحية للاخت شنو اسمها يا ربي، عواطف العسري، قالت لي فاطمة الزهراء ما كتفلتش هذا الحكاك د الحليب. هذا الحليب اللي كنت كنعطينا عبد الرحمن والليطان ديالو ضروري كتحتاجوا الحاجات بحال هيدا، صراحة كيعجبوني انا. صافي هنا غنحتاج 3 حتى 4 المعالق، غنحتاج كاكاو ها هو، غنحتاج جوج من هادوما، وهذا باش غادي نزوق. وهنايا غنعمل غير هاد كيكس شنو اسمه د القرفه، كيجي مزيون الصراحة. ها هما العويدات القرفه كيجي كيحمق. غنعملو ديك الطرطه باردة صافي عادية واقتصادية. وغادي نزيد la vanille ومشي يجيبوا لي عمران نسيتو في الطونوبيل وصافي. هذا ما كان غادي نعمل دابا. هادي غنزيد معاها السكر وكاكاو ونعطلوهم فوق البوطه وانا معاكم. ومن بعد غنعملو حتى الشوكولا الطروفه غنسيبهم هنايا. المهم اخوان جبرتوني صافي كريمة ديال الجدد، كنزيد معاها تروسوس ديال الشوكولا اي نوعية بغيتو. صافي هنايا ملي كتوجد كنسيبو غير الشوكولا ها هي، وكنزيد واحد معلقه د الزبدة، كتجي بنينه كتجي كتحمق والله. ما بغيتو تعملوا دانيت، انا دانيت ها هو جبته بالحق غادي نخليه حتى غنزوق به يعني من فوقي، حتى هو كيعطي المنظر كيحمق وكيعطي حتى هو المذاق مزيان. صافي هنايا وجدت هذه ديالي، وجدت كيكس هنايا. ساقسي ليا كيفاش كتجي هاد الطرطه هادي. سقسيوني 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 سقسي. لا تنقولوا يا سلام فضحتينا الله يسترك. شتي ها هي لا. المهم خوت تبارك الله عليكم، كلشي مزيان، الاحوال طيبة، كيف نتوما بخيرين، الصحة مزيان، امور هانيه، الله يحفظكم. وشكرا الناس اللي كيسولوا فينا، الله يحفظكم وشكرا بزاف بزاف ليكم. المهم الحداقه كتحداقوا اخي، كتحداقوا والله الا كتحداقوا. نهار اللي كنبغيو نصاوب، نهار اللي كتبغيو، نهار اللي ما كتبغيوش نتوما ناعسين يا اخي، خصكم غير الشمندر. برافو ربنا يسالك مزيان. واه المراة هي اللي تكون حادقه في دارها صاحبتي. ضروري ضروري. صافي هنايا الخوا، صافي الخوا سالينا، ماشي سالينا عاد بدينا. عاد بديتي. صافي هنايا عملت الطبقة هذه. في راسك هاد الكيكس هذا شحال كيعمل بعدا؟ هذا كنا كنشريوه بشي 12 دراهم ولا 13 دراهم، تاكلو دابا. دابا شريتو ب 27 درهم. القرفه كيقولوا له، القرفه 27 درهم. عرفناك جبتي كيكس واعر، عاود عملنا اختك عاود الكيكه غالية. مالك اصاحبي حتى حاجة ما تغلى على اختك اولا؟ نعم بصحتها وراحتها، ما قلت والو وانا ما عارف والو، انا غير هدرت وصافي. انا غير قلت ديك كيكس شحال وصل، شحال كنا كنشريوه، شحال وصل، صافي شوفوا باش تعرفوا سبتها شنو عملت فينا. الله يبارك. تحية للناس سبتها كاملين واحد واحد. تحية لسبتها تحية la famille كاملة. شنو قلتي؟ صافي كريمة ديالي هي. دابا هذا غير الشوكولاط عندك هنايا؟ لا عندي الحليب ومايزينا والكاكاو والشوكولات والزبده. صافي هنايا ما عملتش غير واحد الطبقة، قرب لي محمد، ما عملتش واحد الطبقة الاخوان. شوفوا كما كتشوفوا عدلت شي فوق شي باش غادي نجي هنايا. بدل الشكل باش تشوفوا. سير يا سير. ها كما كتشوفوا هاد الدميجات هادوما غادي يتعمروا كاملين. ها هما غادي نحاول نعمر طبقه ونزيد واحد طبقه اخرى. الله هادشي كيسير يا الاخوان، هادشي هذاك الشيء كان خصك تشدو. مجدد ما عنديش شي حق، ماشي مشكل، هذا دغيا كيعقد ماشي مشكل. نزيد. صافي، دابا هنايا محمد، صافي غادي نعوض هذا سطح العمل، كيقولوا له سطح العمل هذا. صافي انا هنايا. كيفاش سطح العمل؟ ها زعما. كلشي لغات في شي شكل. فهمت. صافي، هنا غادي نزيد paquet اخر، واخا؟ هايدا. نزيدو paquet اخر باش تجينا عامرة وتجينا عاليه. مزيان. ايوا صافي، هذا ما كان الاخوان، ونعاودو عند كلمة ان شاء الله يا ربي، ونهبطوها على بصحتها وراحتها. الله يسهل على كل واحد، الله يفرح كل واحد. الله يفرح حتى البنات اللي معكم هنا، الله يفرحكم. شي راجل يكون متكتك، شي مرة تكون متكتكه، واللي ما عندهاش الوليدات الله يسهل عليها والله يحفظها يا ربي. امين يا ربي. ويفرحها سيدي ربي في القريب العاجل. امين. شتي على ان شاء الله. دعوه. ان شاء الله يا ربي. شحال من وحده كطلب منك هنايا الدعاء، دعيو معايا، دعيو معايا، دعيو. الانسان يدعي مع على بعض. كل واحد يا ربي. فيها عيب اصاحبي. عيب الله. باش غادي نخسروا شي حاجه؟ نصدقوا غير النية ديالنا تكون خالصة وندعيو مع الناس عادي، ما والله فيها حتى شي العظيم. حاجه. شو محمد، قسما بالله الى النية ديالنا كتكون حسنه، كندعيو من قلبنا، اقسم عندنا هيدا. بالله، أقسم بالله. ملي كيطلب منا شي واحد الدعاء كندعيو معاه من القلب. ياك. الله يسهل عليكم والله يفرحكم والله يعاونكم والله يصلح الوليدات والله يصلح الازواج ديالكم والزوجات. امين يا رب. امين يا رب. الحياة هذه هي. ياك. الحياة الا ما ضحكتي لا شي. ها. والحياة الا ما ضحكتي لا شي وفرحتي ونشطتي، علاش خلقتي انت باش تعبس ولا قليل اللي كيعرف هذا. ولا باش المصطلح. تعصب ولا تبقى هي كتفكر ولا باش تبقى تخمم؟ لا مثلا ربي خلقك لا ولا تكون تينا فرحان. لا لا، ومشي معاها ما كاينه. تعرف. دابا غير جغدلتي تما الدنيا وصافي، ما عرفت كي كان العوا ولا هادي عملتي في هذيك العيال اللي كيشوفوا شي حاجة في المدرسة وكيجيو دابا يطبقوها. مشكلة ماشي جربت الدنيا، عملت ليترو د الحليب محمد، وبما انه ال moule هرق لي داك الشيء ما عندي ما نعمل، اجدته. شوف شوف. اجدته. كيف الخارج. شفتي؟ شوف ال moule ما شبر لي شي كريمه، هبطه لي كامله، ما عندي ما نعمل. شنو غنعمل؟ غادي نزيد الحليب اخر وغادي نعدل الكريمة بحالها وغنزيدها من فوقي وهي واجدة. سهلة تسهل، صعبة تصعب. الله ما نقطع هاد ال partie الاخوان، شحال نعمل وكريمه هرقت لي، وشنو غادي نعمل؟ هذا الغلط كيوقع. غنوقف اه. الغلط كيوقع. ماشي الغلط، حيت هاد البلاطو هذا ما خصوش هاد الصينيه. هذا كان خصو صينية بحالو مربعه. وانا ما عنديش مربعه، désolé، ماشي مشكلة الاخوان، غادي نقضي الغرض وغادي نشتو. صلاح الامور. يعني كريمة كاملة، ها هي، قرب لي محمد خالد. عندك تجغدل يدك. لا. كريمة كريمة بدر الرقاية كامله. يعملوا يدك. شوف. بحال الناس ديال الانجليز. كريمة كامله، الله يعطينا وجهك، اجي تشوف شوف. شوف. جا. ها. شتي؟ ها. كريمة كاملة هرقت لي، بالحق ماشي مشكل، غادي نعوض كريمة اخرى ونصلح الامور. صافي، المهم عاد تشوفوا الشكل النهائي غادي يعجبكم. المهم شوفوا الشكل كيفاش كان بقى لي. دابا انا غادي نزيد هنايا، بسم الله، باش نعوض المنظر. كنحاول نديها هكذا باش يجيني مقاد كما كتشوفوا، وها المنظر تعوض يا اختي، كلشي ساهل الخوت، كلشي ساهل. ها نعوض السطح ونرجع معكم. شفتوا؟ ها هو الشكل تعوض الاخوان، ساهل ماهل. خليت هنا واحد عنيد واحد صراحة خويته في هاد الكريمة هذه الثانيه، وهذا خليته نقدر نزوق به من فوقي وصافي. يا سلام.